Na sicher die... Das ist ein Stein. Jetzt da immer denke ich. Aber nicht. Alle mit Hailey. Alle sind an sich da Thank you. Wir nehmen gerne Hailey. استني العالم والحيوان انا اسف هتلاقيني ما شاء الله 85 فهتلاقي معايا كل الداتا بس ريلي كول برنامج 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 ايه عن ايه عن حيوانات برافو اسمه ايه بقى مش فاكر والله بس انت طيبه طيبين يعني في اكتر من كده لا ده برنامج عن الحيوانات على الحيوان يا عالم الحيوان مثلا كده نفسي كده مبروك عليا ثانك يو سؤال حلقتنا النهارده من قام باخراج برنامج عالم الحيوان فاطمه اسلام ابراهيم عكاشه احمد كمال